السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، أهلا بكم مع قناتكم المفضلة علوم أونلاين والأستاذ عماد حمدي مع درس جديد من دروس مادة العلوم اللي احنا هنتكلم فيها عن القوى الأساسية في الطبيعة. وفي الدرس اللي فات اتكلمنا وقسمنا ان القوى الأساسية في الطبيعة 3 قوى، وهي قوى الجاذبية، القوى الكهرومغناطيسية، والقوى النووية الضعيفة، والقوى النووية القوية. واتكلمنا الحصة اللي فاتت عن قوى الجاذبية، وعرفنا مفهوم القوة ومفهوم الجاذبية جت منين، وقلنا القوة هي مقدار جذب الأرض للأجسام، وتقدر وحدتها بوحدة النيوتن. واتكلمنا عن ان الوزن بيساوي الكتلة في عجلة الجاذبية الأرضية، واو بتساوي كاف في جيم. وعرفنا العوامل اللي بيتوقف عليها الوزن هي كتلة الجسم وعجلة الجاذبية الأرضية، وخدنا مسائل عليها وحلناها على السبورة. وبعد كده عرفنا ان الجاذبية الأرضية بتختلف من مكان إلى مكان لأن الأرض غير كاملة الاستدارة. وبعدين النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن القوى الكهرومغناطيسية. القوى الكهرومغناطيسية من اسمها كده اللي دي القوى اللي بتجمع بين قوتين. اقسم الكلمة نصين وانت تعرف. القهرو جاية من الكهرباء، والمغناطيسية جاية من المغناطيس، يبقى بتجمع بين قوتين، هي القوة الكهربية والقوة المغناطيسية. وبعد كده بيقول لي هل بتتولد عن القوة الكهربية قوة مغناطيسية؟ قلت له تعالى نعمل هذا النشاط عشان نعرف النشاط ده الادوات بتاعته ايه. قال لي هنجيب اسطوانة من البلاستيك المجوف مفتوحة الطرفين، اللي هي الخرطوم الاحمر بتاع الكهرباء اللي احنا بنحطه في الحيطة وندكك فيه السلك بتاع الكهرباء لو انت شفته. وبعدين هنجيب سلك نحاسي معزول، يعني سلك بتاع الكهرباء العادي، وقضيب يعني مسمار من الحديد المطاوع، ونجيب بطارية يعني عمود جاف، يعني بطارية من اللي احنا بنحطها في كشاف الجيب او في الساعة بيبقى مكتوب عليها 4.5 فولت. وهنجيب برادة حديد، اللي مش هيلاقي برادة حديد هيجيب شوية مسامير صغيرة، اللي ما عندوش مسامير صغيرة يجيب دبابيس من الورق. الخطوات ايه؟ هنجيب السلك المحاسي بتاعنا ده هو المعزول ونلفه حوالين الخرطوم الاحمر زي ما انت شايف في الشكل كده، ونسيب له طرفين، طرف موجب وطرف سالب. بعد ما لفناه بالطريقة دي هنجيب المسمار ونحطه جوه الخرطوم، ونقوم موصلين الطرفين الموجب والسالب بالطرفين بتاع البطارية، ونقرب الشكل ده بعد ما وصلت الكهرباء من المسامير او الدبابيس او برادة الحديد. الملاحظة اللي احنا لاحظناها ملاحظة غريبة اوي يا جماعة، ايه هي؟ قال لي ان برادة الحديد او المسامير او الدبابيس الورق اللي انت جبتها انجذبت للقطب بتاع الحديد المطاوع ده هو اللي جوه الخرطوم اللي جوه الملف. معنى كده ان التيار الكهربي ده هو تولد منه تأثير مغناطيسي، يعني الكهرباء اتحولت لمغناطيس. عشان كده قلت لك بنسميها القوى الكهرومغناطيسية. يبقى عند مرور التيار الكهربي في ملف يعمل قلب الملف كمغناطيس مؤقت يجذب برادة الحديد اليه. واحد يسألني يعني ايه مغناطيس مؤقت يا مستر؟ اقول له يعني المغناطيس له وقت معين. يعني ايه له وقت معين؟ قال لي طول ما الكهرباء شغالة المغناطيس شغال. طب لو الكهربية قطعت او فصلت الكهرباء يبقى ما يبقاش مغناطيس. عشان كده قلت لك اسمه مغناطيس مؤقت. طيب الكلام ده له تطبيقات في الحياة بتاعتنا؟ قال لي تعال نشوف كده. قال لي
انت بتسمع عن حاجة اسمها المغناطيس الكهربي؟ قلت له اسمع عن المغناطيس الكهربي. ده هو اداة تحول الطاقة الكهربية الى طاقة مغناطيسية. يعني ايه الطاقة الكهربية تتحول لمغناطيسية؟ زي ما انت شفت في التجربة اللي فاتت. طب بيتركب من ايه المغناطيس الكهربي ده؟ برضو من نفس الفكرة، ملف من سلك نحاسي معزول بيحيط بقضيب من الحديد المطاوع اللي هو زي المسمار اللي احنا عملناه كده. فكرة عمله ايه؟ قال لي لما بيمر التيار الكهربي في الملف بيتحول قلب الملف اللي هو القضيب الحديدي الى مغناطيس مؤقت، وعند قطع التيار يفقد المغناطيس مغناطيسيته. ماشي؟ قلت لك طيب الاستخدام بنستخدمه في ايه؟ اجهزة ايه؟ قال لي في ايه؟ الجرس الكهربي. الجرس اللي قدام باب الشقة بتاعك ده اهو، لما حد يرن الجرس انت بتسمع الجرس جوه الشقة. طب ده مغناطيس كهربي مؤقت؟ قلت لك لو الكهرباء قطعت وحد رن عليك الجرس بتسمع حاجة؟ قلت لي لا. ليه؟ قلت لك عشان ده مغناطيس كهربي مؤقت، كل ما الكهرباء شغالة يبقى هو شغال. طب لو الكهرباء قطعت الناس هتخبط على الباب وما ترنش الجرس. تاني حاجة بيستخدم في عمل الأوناش الكهربية المستخدمة في رفع قطع الحديد الخردة من المصانع. شايف الشكل اللي قدامك الونش ده اهو، والدايرة الكهربية الكبيرة دي شغالة بالكهرباء، اهو السلك بتاع الكهرباء اهو. السلك بتاع الكهرباء يمر يتحول القطع الحديد اللي هي الكبيرة ده اهي الى مغناطيس، تحطها على الحديد الخردة ده اهو وتنقله من مكان الى مكان. كمان السيارات اللي موجودة في الموانئ، لو جاي مثلا سفينة محملة بالسيارات اللي جاي من اوروبا وعايزين السفينة ديت فيها مثلا حوالي 1000 سيارة، وعايزين السيارات ديت ننزلها في المينا عشان السفينة تمشي، هنأجر شوية صعايدة ينزلوا لنا العربيات دي ولا شوية ناس ينزلوا العربيات هيقعدوا لهم شهر ولا حاجة؟ لا، ده احنا بنستخدم الونش اللي هو عبارة عن مغناطيس كهربي ينقل لك العربيات ديت في ساعة او في ساعتين. طيب هل في تطبيقات اخرى؟ قال لي في حاجة اسمها المولد الكهربي اللي هو الدينامو. الدينامو ده ايه اللي انت شفته السنة اللي فاتت واللي قبلها واللي قبلها، لما النور كان بيتقطع كتير كل الناس راحت اشترت مولدات، وكانت المولدات دي بتعمل ضوضاء كبيرة جدا، زي مثلا الجامع وانت بتصلي التراويح والنور اتقطع يقوموا مشغلين المولد بتاع الجامع، تلاقي فيه ضوضاء كبيرة قوي طالعة من المولد ده، وبعد كده يولد لك الكهرباء. طيب بيشتغل ليه وبيعمل الصوت ده ليه؟ قال لي عشان هو بيحول الطاقة الميكانيكية الحركية الى طاقة كهربية. يبقى فكرة العمل بتاعة المولد اللي احنا بنسميه الدينامو بيحول الطاقة الميكانيكية الحركية الى طاقة كهربية. زي ايه؟ قال لي زي الدينامو اللي موجود في العجلة بتاعتك، بينور لك الكشاف بتاع العجلة، بيعمل الفوانيس بتاعة العجلة، وبينور الجوامع وبينور الافراح زي ما انا قلت لك. لكن في حاجة تانية برضو بتعتمد على نفس الفكرة، وهو على فكرة تانية مع عكسها خالص اسمه المحرك الكهربي او الموتور. هو بيحول الطاقة الكهربية، بيحول الكهرباء لحركة. يعني لو انت بصيت لفوق في السقف كده دلوقتي هتلاقي فوقك المروحة. المروحة دي بتشتغل بايه؟ اللي بتشتغل بالكهرباء، يعني بتحول الطاقة الكهربية الى طاقة ايه؟ مظبوط، لطاقة حركية. والخلاط برضو بيحول الطاقة الكهربية لطاقة حركية، وده موجود في المحرك الكهربي اللي احنا بنسميه الموتور. يبقى الاتنين دول عكس ايه؟ عكس بعض، الموتور والدينامو. الدينامو بيحول من ايه لايه؟ الدينامو بيحول من حركة لكهرباء، لكن المحرك بيحول من كهرباء لايه؟ لحركة. نيجي لثالث قوة اللي احنا لسه متكلمين عليها، وهي القوة النووية. والقوة النووية ديت هي القوة اللي مختزنة داخل الذرة. يعني الذرة مختزنة قدر هائل من الطاقة في النواة، بيصاحب تلك الطاقة الهائلة قوة بتسمى القوة النووية، وهي عبارة عن نوعين زي ما انا قلت لك في المقدمة.
قوى نووية قوية وقوى نووية ضعيفة. القوى النووية القوية دي هي المسؤولة عن ربط مكونات النواة ببعضها، والقوى النووية الضعيفة هي القوى المسؤولة عن نوع من تفتت وتحلل مكونات أنوية ذرات العناصر الغير مستقرة اللي احنا بنسميها العناصر المشعة. طب يا ترى بنستخدم في ايه القوى النووية القوية؟ قال بنستخدمها في مجالين، في أغراض سلمية وفي أغراض عسكرية. الأغراض السلمية كإنتاج الطاقة، أما الأغراض العسكرية فإنتاج القنابل الذرية المستخدمة في الحروب والدمار. طيب الطاقة النووية الضعيفة اللي جاية من العناصر المشعة دي بنستخدمها في ايه؟ قال بنستخدمها في 3 حاجات، في الطب وفي الصناعة وفي البحث العلمي. طب احنا عندنا دلوقتي مشكلة في مصر، مشكلة في الطاقة، عندنا النور بيتقطع لاننا بنستخدم حاجات تقليدية في توليد الطاقة كمساقط المياه والفحم والبترول والحاجات دي، وهي كلها حاجات ممكن تخلص، البترول بيخلص والفحم بيخلص، لكن الطاقة النووية ده هي حاجة ما بتخلصش. لو احنا استخدمناها في مصر عشان نولد الكهرباء هتبقى حاجة جميلة جدا وهتدينا كهرباء غير منقطعة زي ألمانيا والدول الأوروبية اللي احتفلت بمرور 60 سنة عن عدم انقطاع الكهرباء عندهم. عشان كده بيقول تهتم مصر حاليا بإنتاج الكهرباء من الطاقة النووية بالإضافة إلى المصادر التقليدية لإنتاج الكهرباء. وبكده نكون خلصنا الجزء الثاني من الدرس اللي بيتكلم عن القوى الكهرومغناطيسية والقوى النووية. استنونا في فيديو جديد عشان نكمل شرح الوحدة الثانية إن شاء الله. أتمنى إن الفيديو يكون عجبكم لأنه سهل جدا مفيهوش أي حاجة، وما تنساش في نهاية الفيديو تعمل لايك وشير وتشترك في القناة لو ما كنتش اشتركت فيها، وتقول لاصحابك عليها عشان الفايدة تعم عليهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.